السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتابعين ديالنا كي دايرين؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم اليوم عطر يارا، كاين بكميه، كاين كمية متواضعة الحمد لله. المهم هذا العطر هذا صيفي بالنسبة للعيالات اللي عزيز عليهم الريحة ديال ال mangue. فيه ال mangue، فيه الياسمين، فيه noix de coco في الافتتاحيه ديالو، فيه ال bois ديال الكاشمير، فيه بزاف ديال الحوايج اللي صراحة كيخليو الريحة sucrée و poudrée في نفس الوقت، ريحه زوينه. نتمنى من العيالات اللي جربوها يديروا لنا commentaire في هذا ال reel هذا، ومرحبا بكم ونتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. ها النمرة ديال المحل، اللي بغى شي حاجة يتواصل في الواتساب. كنتعاملوا مع Cash Plus، la livraison 35 درهم بالنسبة للناس اللي كيسولوا. وهادشي اللي كاين ونتمنى تجربوه. هذا العطر فيه 100 ml كما كتشوفوا كلشي.